بسبب إن الإنترنت بقى موجود في كل حتة، فبقينا بنشوف أشكال عمرنا ما كنا نتخيل إن إحنا نشوفها، فإحنا جايين نحاول نوقّف الناس دي عند حدهم، نقطع عنهم الإنترنت بدل ما هم يقطعوا عننا الخلف. هات 60 مليون جنيه دلوقتي حالا وهديك منتجع سياحي كامل. أستاذ لي أنا لو معايا 60 مليون أو حد بيتفرج معاه 60 مليون ما كانش دي هتبقى الfor you page أصلًا بتاعته، ما كنتش أنت تطلع له أصلًا. لو زهقت من كتر الحاجات اللي موجودة فيه اقلب الفيديو، وكمان هخليك تقسطه على دفعات في خلال سنة ونص. ياه! في تقسيط؟ لو في تقسيط ممكن أفكر بصراحة. غير ما تفكر هتستلمه متشطب بالكامل الترا سوبر لوكس. المكان فيه 3 حمامات سباحة منهم واحد بس 550 متر، وده غير الجاكوزي طبعا. كمان موجود بار وسط حمامات إيه ده؟ إيه المَيّة الخضرا دي؟ السباحة. اما اللي ورايا ده فأحلى شلال صناعي ممكن عينك تشوفه. أستاذ لي اللي أنت واقف فيه ده بركة خرا تقريبًا أو بركة كركبة بيه يعني. الشلال دورين وشغال بالكامل خارجي وداخلي. جوه المكان غرف مجهزه الجيم كامل بكل مشتملاتها. الفيلا مبنيه على دورين، كل دور 400 متر باجمالي 6 غرف كلهم ماستر بالدريسنج بالجاكوزي. أنت عمال بتغري فيا يا شاذلي، ما أنا ممكن أتهور وأجيب ال60 مليون وأجي لك، على الله حاجة اللي بتقولها دي تطلع مش حقيقي. للعلم انت هتكون اول واحد يكون موجود في المكان، لانه حاليا خلاص في أول واحد لأن مفيش حد أصلًا معاه 60 مليون جنيه غير أبو هشيمة وساويرس وولادهم. مرحله التشطيب الفينش النهائي، وانت هتستلم على الجاهز. لا يا جماعة محتاجين ننجز عشان هما في التشطيب دلوقتي. نسيت اقول لك ان المكان فيه حديقه حيوان مصغره. المكان فيه اسطبل خيل مجهز على اعلى مستوى باجمالي 10 بوكسات. اسطبل الخيل، والخيل بقى مع 60 مليون ولا أنا هاشتريهم؟ مانيش للخيل. بحيره صناعيه فيها بط وفلامينجو، ابراج حمام، معلف مواشي، وكل مكان تقدر تربي فيه الحيوانات اللي حضرتك محتاجها. خيال وعيشه تاني خالص هنا. شاليه 100 متر مجهز ومفروش أكيد ده من غير ال60 مليون، فأنا هادفع مثلًا 120 مثلًا توتال. بالكامل. فوق الاسطبل استراحه كامله للعمال تشيل اكتر من كمان أنا هاجيب كمان عمال وأقعدهم وأصرف عليهم. 5 اسر. كل الارضيات دي هتستلمها لاند سكيب مجهزه بشبكه كامله. كل سنتي في المكان موجود فيه الرسمه بتاعته 3 دي اللي هتستلم حضرتك بيها. اما هنا هيكون في نافوره في داخله المكان. مطبخ خارجي للعزومات بيخدم على المكان بالكامل. تحت المطبخ غرفتين مندي بكل مواتير الرفع بتاعتهم. جراج كامل يشيل لحد 10 عربيات. والمكان كله هيكون موجود فيه تكييف مركزي. رخام المكان كله مستورد من تركيا، حتى كمان اسلاك الكهرباء. كهرباء المكان بالكامل 3 فاز. والمكان بالكامل عباره عن 10 غرف نوم، ال10 ماستر بالدريسنج بالجاكوزي. ده اجمالي الغرف بالكامل اللي موجوده. شاذلي بس أنا عندي سؤال بس، هو الجاكيت ده بتاع أخوك الصغير؟ هو إيه ده عامل كده زي كورب طب ليه كده؟ في المنتجع حوالين المكان متحوط بشجر ليمون بينتج 3 طن. المنتجع 3 طن شجر ليمون؟ ياه! أنت عمال بتغريني. على مساحه فدان ونص، موجود في الريف الاوروبي على طريق مصر اسكندريه. خلاص يا شاذلي أنا هانزل لك بعد الفيديو أخلص وأجي لك. ليه يا حاج كده؟ ليه بصباعك ده؟ مش فاهم. حاج البيضة رايحة ناحية زيت عربيات ولا دي لون الحلة؟ أتمنى تكون لون الحلة مش ده لونه الزيت يعني. طلع الزيت هو اللي لونه أسود. حاج ده زيت موبل، أنت بتعمل إيه؟ سقي سقي كويس، سقي سقي صح صح كده صح. يا حاج دي بتاعت الإزاز دي ولا بتاعت السكرين بتاعت الموبايل؟ ليه كده؟ يا حاج البتاع عايمة في زيت الموبل، الله يعرفك. أنا بطني قلبت خلاص، مش هاكل والله، مش هاكل النهارده خالص. حاج انت تمسح ايدك في ميه البيبي لونها اصفر. يا حاج تسلم ايدك يا حاج، تسلم ايدك تسلم ايدك يا حاج. شويه كده لحم كلاب وادهن بقى وليط بقى واعجن بقى وافشخ بقى. يا نهار اسود على القرف. حاج انت ليه بتتعامل معاه بغشامه كده ومكشر ليه يا حاج؟ ايدك في ميه البيبي يا حاج. تاني زيت موبل تاني؟ لا يا حاج كده صعب قوي يا حاج. البيضه كانت احسن وهي جوه القشره يا حاج. اكلها نيه من القشره نفسها احسن والله العظيم. اول مره حماد كرام مشاكل تغني اغنيتها الشهيره
ما اعرفش شايلها ازاي، ما حدش يعرفها اصلا، مع السيد شعبان عبد الرحيم. انا عندي مشكله مع عائله شعبان عبد الرحيم عموما، لان كتير قوي، هم كتير مش بيخلصوا، يعني بيتكاثروا ذاتيا. يعني ليه كده يا حاج شعبان؟ هو انت فعلا خلفت كل العدد ده وسايبهم كده علينا، وكل واحد فيهم طالع لي شويه لا صعب بصراحه. عائله شعبان عبد الرحيم لا تنتهي، انفينيتي. ومفيش جدعان خلاص ميكروباصي باص ومفيش جدعان خلاص، فرحي يا اما باص. فرح بس خالص. فرحان قوي ان فرح باظ ما شاء الله. مع السلامة يا اخويا، لما اوصل أنا بكلمك بقى ان شاء الله. حبيبي طبعا ظبطت ان هي تحط فلوس قبل ما يبص بلحظه، طبعا عندها سبايدر سينس. ايوه تعالى اخيرا خد باله، واخيرا حد طبيعي في الحياه دي، في الكوكب بتاع جيمي واخواته واصحابه ده. بسرعه، تعالى نلحقه بسرعه. تعالى يا فهمي. اتفضل. الناس دي رقبتها ما بتتحركش يمين وشمال، ثابته كده، ما بيعرفوش يشوفوا حاجات اللي هنا حاجات اللي هنا. هو فين ده؟ مش عارفه، كان هنا، مش معقول مشي من المنطقه بالسهوله دي. والشارع كله فاضي قدامك اهو. يا فهمي لسه طالع قدامي حالا، شايفاه قدام عيني والله. وما عندهمش احساس، حاسه الاحساس مش عندهم. يعني هي لو ماشيه والشنطه دي اتسرقت اصلا ولا هتاخد بالها غير لما تروح مثلا وتدور على حاجه في الشنطه مثلا. بعدين اخويا اللي ياخد الفلوس يا نغم، اخويا مش حرام. لا حرامي، وانا متاكده ان هو خدها وانا شايفاه بعيني وجري ومش عارفه راح فين. اخوك مش حرامي يا اسطى، اخوك ميسي، اخوك رقصك ودخل جوه تاني. انا مستغربه جدا، ملحقش يمشي على فكره. يمشي فين؟ ما انا بقول لك الشارع كله فاضي، فين اخويا ده؟ انا مش عرفني اتصرف بقى يا فهمي، الفلوس ضاعت. طبعا هيخون اخوه ويفتش شنطته ومش هيلاقي حاجه، بعد كده هيخونها هي ويلاقي حاجه، ويبقى ايه بقى؟ طب انت ليه من الاول اصلا حطيتي الفلوس في شنطته؟ يعني انت ايه هدفك انك انت تلبسيه الحوار؟ مش فاهم. اما تعالي قولي لي ياما، ايه رايك في بنتك؟ شكلها حلو ولا ايه؟ الواد ده يا جدعان بقاله كتير قوي على النت، بشوفه من زمان قوي، وهو نفس الموضوع كده. دايما بيقلد الستات، هو اصلا لدرجه ان هو بقى شبه ست او ست خلاص. حتى في لما طلع قدام الناس في مهرجان، مش فاكر انهي مهرجان، وطلع برضو بدور مذيع ست، وقعد يخض المفنانين وبتاع وها مش عارف ايه. المشكله بقى ان هو الحاجات دي بيجيبها منين؟ الحاجات اللي هو حاططها دي. يا صباح الخير. فكرة ان هو حتى لما يجي يعمل راجل، هو عامل راجل، تحس ان هو بنت عامله راجل برضو. الموضوع بقى خطر عليه بجد، يعني لازم تلحق نفسك يا ابني، انت كده الموضوع بيفلت من ايدك وراح في حته مش كويسه خالص يعني. هوبي بينا يا سواقين، انا ام جاسر، انتوا مين؟ ايه الحاجات ام جاسر جابت عربيه؟ ايه من فلوس الجمعيه؟ اسمعوا يا موقف ما فيهوش فرامل اليد. العربيه دي مش هتحمل، ده على جثتي. ده جاسر ولا ده جوزها؟ ده العيله هتبقى لذيذه بقى، كله هيعمل كده. لا شكرا. ايه يا عم اللي انت بتعمله ده؟ سبايدر مان عنده ارداف، سبايدر مان كيرفي وعينيه مسيح الدجال. والله العظيم احنا شوهنا الراجل. مارفل لو نزلت شافت اللي بيحصل ده والله هتوقف انتاج سبايدر مان لنهايه الحياه. براحتك، هو انت هتسليني لما يكون لك مزاج. والله زي لو شاف الفيديو ده هيبطل غنى خالص بقى. ده حتى الجيتار لونه بقى اسود من الحزن. انا متاكد ان هو ما كانش كده في الاول، كان لونه عادي وبدا يسود يزعل. مش هنسى القاسية اما هنساك انت شخصية. يا عم انساني احسن، يا عم انساني وكان الناس كلها تنساك. بعد ما تصور بتحط الموبايل في بلعومك وتبدا تصور وتسجل بيه، صح؟ ايه ده؟ احمد سعد ورايا. انا محرج ليك والله العظيم، محرج ليك ومحرج لكل الناس اللي واقفه ورا دي ومستعجبين انت بتعمل ايه. مشكلة ان شكلك كبير في السن، فعيب يعني. كينج والله العظيم، اللي رن ده كينج، اقسم بالله. شكرا انك رنيت والله العظيم في الوقت ده. الناس كلها واقفه ورا كاتمه الضحكه وكاتمه الاحراج، كل الناس وشها احمر من الاحراج. يعني خليك انت بقى في دروس اليوجا اللي بتعملها في الجيم بقى، وشغل بقى الشيك شاك شوك والحاجات دي، مش قدام الناس في الاماكن العامه، ببوس ايدك يعني. وزي ما قلنا في الاول، النت هو السبب في الكلام ده. بدنا نشوف ناس غريبه، ناس ما كناش نتوقع انها نشوفها، بسبب النت بقى سهل ان هو اي حد يلاقيه. ولاقي ناس بتقول لك عايزين انترنت غير محدود في مصر. يا شيخ خلينا ساكتين، امال كده محدود، امال مش محدود هيحصل ايه؟ ما تنسوش اللايك والسبسكرايب، اشوفكم حلقات جايه بقى، وسلام.